ياد انت ياد، مش قلت لك ياد تفضي الارض ياد عشان راح اسلمها للمهندس؟ طيب ودي احسبها فتوى انا ولا عافيه ولا ايه بالظبط؟ احسبها كيف ما تحسبها، انا قلت هتاخد لك قرشين وتطلع. وافرض ان انا مش هبيع ارضي، ليكم دقه معاي؟ وبعدين يعني انت عاوز الارض عشان تبيعها لواحد غريب ويجي يعمل مشروع هنا في ارضي؟ لا، وانا مش موافق. هي في امال يا ولد ابوي؟ ماله الراجل دي؟ وعايز ياخذ ارضنا بالعافيه ولا ايه؟ ما انت خابر يا ولد ابوي، ده عبد الحليم يجي زي كده للناس الغلابي، يروح يضحك عليهم بقرشين ويرضيهم وياخذ الارض بتاعتهم. قالوا ايه؟ قال يجي واحد غريب يعمل مشروع في ارضك. جرى ايه يا حاج عبد الحليم؟ هو انت مش مظبط مع الناس قلت لي وخدت الفلوس؟ ايه الكلام اللي انا بسمعه ده؟ خبرين انت بتاع بحري، انت مش قالوا لك انك انت جاي عند الحاج عبد الحليم؟ فيش حد يقول لي لا على ارض ولا غير ارض، انت تسمع اللي انا اقول لك عليه بس. خلاص ماشي يا عم الحاج، اهم حاجه الارض اخدها على اتفاقنا، تمام؟ اقول لك بص، زي ما قال ابويا كلامي ماشي على البلد كله غصب عن اي حد. الارض زي ما قال لك هيديها لك، يبقى هيديها لك الارض، ولا تخاف من اي حد. اهم حاجه زي اتفاقنا هو يا عم سلطان. احنا قدك اليمين هاني، اي حد يتكلم معك في اي حاجه ارجع لنا احنا، ولكش دعوه باي حد، احنا ناخذوا ارض اي حد هاني. خلاص تمام يا عم عادي. مهلك انت وهو جرايم مال. ارض مين اللي انتوا عمالين تقسموا فيها دي؟ وده يقول مش عارف ايه وده مش عارف ايه. هي مال اتجنيتوا في عقولكم، المال بتاع الناس خلتوه بركه. ما توزنوا كلامكم، ولا هي الكعكه في يد اليتيم عجبه؟ امال ايه يا ابوي؟ واحنا عشان غلابي عايزين تدوسوا علينا وتاخذوا ارضنا اللي احنا شقيانين فيه؟ ولا انتوا عشان معاكم شويه فلوس هتستقوا على الناس؟ شوية فلوس ايه اللي هتحكي عليهم دولي؟ والتاني قال يقول لك غلابي. طب يا ولد انت عارفش ان احنا ولا غلبان ولا قوي ولا فقير سايبيني، احنا اي حد هندوس عليه خالص. وانت عارفش الحاج عبد الحليم يا ده معروف في البلد كله، لو حط عينه على حي هياخدها غصب عن اي حد. خبريه وهتقول لي شغل جنان؟ انا هوريك شغل جنان لما دي لازم يشوفوه. تعال يا اخي تعال. اوعى تديه، في اللي اقوى منك، في اللي هيقبل ولا هينام يا مفتري. انا قلت لك هاخذ ارضك يعني هاخدها يا ظلمه، مش هتخش. وعيدك كده. اقعد. اهدى يا عمده، بالله عليك يا عم عبد الحليم اديني فلوسي وبلاش الارض. اللي انت بتعمله ده حرام، ده حرام اللي انت بتعمله. هتاخد وهتمضي على ارضياتك انت واخوك. مضي يا سلطان. مش مقدر. خلاص يا عم عبد الحليم، طول ما الارض عليها مشاكل انا مش عايزها. انت تسكت خالص، انت ليك ارض تاخدها وبس. بس بالظلم. اقعد الحيله. امضي. مش مقدر. امضي. اوعى ده. امسح. مش مقدر. روحك وروح اخوك في المضيه دي. مش مقدر. حسب الله ونعم الوكيل. امضي. حسب الله ونعم الوكيل فيكم انتوا الاثنين. امضي وانت خليك على الجنب. امضي. امضي. روح. مضي يا سلطان. وري يا باص. امضي. حسبي الله ونعم الوكيل. امضي. وري يا حسبي الله ونعم الوكيل. خد يا با. ادي يا سلطان، وانت عقدك كده اهو. امسك. طب ما انا ممكن بعد ما ابني تطلع لهم ناس ويجي يقولوا الارض دي بتاعتنا عشان انت خدتها ظلم منهم، اعمل ايه انا؟ تبقى فلوسي راحت عليا؟ فلوس يا ابو فلوس، مفيش حد يقدر يطلع ويتكلم طالما انا موجود، انا وعيالي. ارضك خدت، روح. ربنا يسترها. نبقى عارفك يا ابو كده من الاول، نبقى كفو. يلا بينا. قوم يا ولد ابوي قوم، ربنا على الظالم والمفتري. قوم يا ولد ابوي، ربنا يجيب لنا حقني. قوم تعالي. مالكم يا اخواننا بس؟
خدوا ارضنا مننا بالعافيه، مضوني. بس القوي في اللي اقوى منه يا ولد ابوي، وفيه اللي هيغفل ولا بينام. فعلا مضوني مضوني يا ناس، مضوني وبعيد عن أرضي ورموني، وخلونا أعيش بطولي، خلونا أعيش وعلى كد الحال ومسطورة، والضحكة جوانا مكتومة، وأدينا عايشين في الصورة، خلينا عايشين بنخبط ونعافر، والحالة بتصعب عالكافر، من غلب الناس أنا مسافر، خلينا عايشين.